السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا بسم الله لتدخلن المسجد الحرام إن شاء
سبحان الله
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن
والشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى قد بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والسماء
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها صدق الله العظيم. Abi Bakar